الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى في كلامه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تشد الرحال إلا إلى 3 مساجد: مسجد الحرام والمسجد الأقصى ومسجدي هذا. رئيس الحفل المبجل والضيوف الكرام والعلماء الأجلاء، إني أريد أن أتحدث أمامكم في هذه الحفلة المباركة الميمونة حول الموضوع: المسجد الأقصى يناديكم. يا إخواني وزملائي، المسجد الأقصى بقعة مباركة، بقعة مشرفة، بقعة منورة، بقعة نيطت بها ذكريات نورانية، بقعة تتعطر منها نفحات إيمانية، نفحات ربانية، نفحات دينية، تتفتح بها الأزهار المتنوعة العطرة من الإيمان واليقين، بقعة مربوط بها تاريخنا المشرف، بقعة أسرى بها حبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعاد إلى رفيقه الأعلى، فهناك تكلمه من وراء حجاب وشاهد المناظر الغيبية من الجنة والجحيم. هذا هو المسجد الأقصى الذي بناه نبينا الجليل سليمان عليه الصلاة والسلام لعبادة الله وحده، وهو الكعبة الأولى التي توجه إليها المسلمون في عبادتهم وصلواتهم إلى أمد مديد، حتى أمر نبينا الخاتم بالاستقبال من القبلة التي بناها إبراهيم خليل الله: فول وجهك شطر المسجد الحرام. إن المسجد الأقصى له مكان عظيم في تاريخ الإسلام، وهو ليس مسجد فقط، بل هو عقيدة في قلوب المسلمين جميعا. إنه المسجد الذي ذكره الله تعالى في القرآن الكريم. المسجد الأقصى ليس فقط حجارة أو بناء، بل هو قضية أمة كاملة، وهو رمز وحدتنا وإيماننا وثباتنا، وهو أرض مقدسة، وهو أرض مبارك بارك الله حولها، وأرض مر بها الأنبياء وسكنت فيها البركات منذ آلاف السنين. لكن يا إخواني، هذه البقعة التي احتل عليها الغاشمون الظالمون، احتل عليها الباغون الكافرون، احتل عليها الذين غضب الله عليهم من القردة الخاسئين. المسجد الأقصى وبلادها عريق المجيد احتلت عليها إسرائيل غاشمة ظالمة، غاشمة جائرة، وإنها تبذل قصارى جهودها بهدم التقدس من المسجد الأقصى. إنها تدس دسائس عميقة لإعادة الهيكل السليماني. هذا الأمر الأمر وهذا التسلط الجابر الجائر هل وقع في ثواني ودقائق؟ لا، لهذا التسلط الغاشر تاريخ طويل، والمؤامرة اليهودية تعمل له من أمد مديد.
والحكومات المسلمة وحكماؤها وكبراؤها غافلون كل الغفلة، نائمون تمام النوم، معرضون عن الأخبار العظيمة، حتى تمهد بالطرق وتيسر الغصب على الأرض المقدسة ومسجدها الأقصى. فهذه البقعة المباركة التي بناها سليمان وحرسها الخلفاء والقباد للمسلمين في أزمنتهم المختلفة وحررها من الأيدي الغاشمة، مثل عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه والقائد الغيور الشيخ صلاح الدين الأيوبي رحمه الله، تحولت إلى الأيدي الخبيثة اليهودية الخسيسة مرة أخرى. يا أيها الشباب، هذا المسجد الأقصى وأرضه المقدسة تناديكم بأرفع صوتها بل بأجهر صوتها، فيقول: أين العلماء الغيورون؟ أين الشبان المسلمون؟ أين الأصحاب المحمديون؟ أين متبعو صلاح الدين الأيوبي رحمه الله الذين جاهدوا مجاهدة عظيمة، الذين يتموا أولادهم وأرملوا نساءهم؟ فيا أيها الشباب، أنتم أخلاق هذه الجماعة الباهرة، فكيف تشاهدون هذه الإهانات بأعين رؤوسكم وتنامون نوما سباتا، نوما عميقا؟ هكذا تنامون، هكذا تساكرون، هكذا تغافلون وتعارضون، فيمكن أن يهاجمكم العدو تباعا ومسلسلا بلادكم الإسلامية، واحدة بعد واحدة ونوبة بعد نوبة. يا أيها الملوك والرؤساء للعالم الإسلامي، قوموا من سباتكم العميق واتركوا مصالحكم الذاتية والسياسية ورابطوا ثغوركم وشعائركم، وإلا يتسرب عدوكم اليقظ في صفوفكم ولا يمكن لكم الإخراج أبدا، كما كان القبض اليوم على المسجد الأقصى وأنتم ترون حسرة وندامة. فيا أمة الإسلامية، نحن مسلمون، يجب علينا أن نحب المسجد الأقصى وأن نعلم أبناءنا مكانته وقيمته وعظيمته في الإسلام، وأن ندعو الله تعالى دائما أن يحفظه من كل أذى، وأن يرفع عنه الظلم، وأن يعيد إليه الأمن والسلام والطمأنينة. أكتفي بهذه الكلمات، والسلام عليكم.